in 1 minute. السلام عليكم. سنتحدث في هذا الفيديو عن الصرير بروكسيزم أو ما يعرف بكز الأسنان، وهي حالة قد تؤدي إلى حدوث اضطراب في المفصل الفكي الصدغي. سنتحدث عن تعريف الصرير، أسبابه وأنواعه. يعرف الصرير بأنه أحد فعاليات جهاز الماضغ غير الوظيفية، أي أن مكونات جهاز الماضغ التي ذكرناها سابقا، العضلات، البنى الهيكلية، الأسنان والمفصل، تنسجم فيما بينها بقوى متوازنة لتؤدي وظائف معينة، على سبيل المثال البلع أو المضغ. ولكن اجتماع هذه القوى بطريقة غير منسجمة أو غير متوازنة سوف تؤدي إلى فعاليات غير وظيفية مثل الصرير. أسباب الصرير إما وراثية أو شكلية أو بسبب العوامل المحيطية. حسب الدراسات أثبتت أن 25 ل 50% من الأطفال الذين يعانون من الصرير عانى بشكل مسبق أو ما زال يعاني أحد الوالدين أو كليهما من الصرير. الأسباب الشكلية للصرير وهي متعلقة بحدوث الشذوذ بين الأسنان وشكل اللقمة وشكل أيضا التجويف المفصلي. أما بالنسبة للأسباب المتعلقة بالعوامل المحيطية فهي تتعلق بالإجهاد بالعمل والشدات النفسية أيضا. صنف الصرير حسب 3 أنواع: متى يحدث الصرير، لماذا يحدث الصرير، وكيف يحدث الصرير. فحصلنا على الصرير خلال النوم sleep bruxism أو الصرير خلال اليقظة awake bruxism، وهو الصرير حسب التوقيت. أما الصرير مجهول السبب وهو ما يعرف بالصرير الأولي، الصرير المرافق لأمراض معينة أو اضطرابات جهازية معينة، وهو ما يعرف بالصرير الثانوي كالصرير المرافق للاضطرابات العصبية. ونهاية الصرير حسب الفعالية الحركية، وهنا قسم إلى صرير مركزي وصرير لا مركزي. عرف الصرير المركزي بأنه الصرير الناجم عن تشنج العضلات، أما الصرير الغير مركزي فهو الصرير الناجم عن تشنج العضلات وحركة الأسنان أيضا. إلى هنا نكون وصلنا إلى ختام هذا الفيديو. نشكركم لحسن استماعكم وانتظرونا في فيديوهات مقبلة.